ايش بعد؟ ولك الميلح لابس شفقة حمراء، سنك مصاصة من الربع، عابت هالسكن ما مربينك اهلك. عمان مربى، انا وين ما اروح تطلع لي؟ ها؟ يا اهلي يطلع ها؟ لك مربي. انزل انزل، لا طفي لك حيلك، انزل انزل، سوالفك تك وتك. النهار كله يطير يطير، اذا ما يأدبوا اهله اسير ادبوا فروخكم وحسنيتكم وين؟ ياهو. شوف أوه. غرقان شنو؟ يا شو مالك كأنك عروق قوة تتنفس؟ لا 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 ابو الارع عقوق، ماكو شيء. هسه ايش عندك؟ ايش رايد؟ المجاينة. ما رايد شيء، اروح اطق السترة واجيها. يا شو ماله هذا؟ الدرب على الركضة مالته. خيلك يلا دخل عينه تك وتك. تعال تعال. لقيت لها السترة هاي إغرائية، نحط حمرة شوية. مو مرة حتى لابنها يكسر بيتنا ما حاكيهم. جاي كأنك قمر. هيك غمز لي، كلفت بعقاله وهيك مجلد. ها تفضل. هاي زاد لفظك. ايش رايد؟ ما رايد، واقف بالباب. تبيك تنزل شنو؟ لا مخروع من انا صغير. والله. شو تريد انت؟ ايش رايد بالضبط؟ ما اريد، بس قلت تسوون سفله انتم؟ ها سلفه. اي والله. اي والله معوزين اسم واحد. سجل يمكم. تعال. وين؟ تعال انا وانت فاصلين سلفه. وين توصل؟ وين؟ احمد الله وشكره، كل مرة اسوي سلفه يطلع على خير، اول مرة الاول. يا ابو والله خابزينك خبزه مالتك مو رجال.